يعني بتعرفوا انتم شو قصدي، انه يلا يا تسوي لي اللي بدي اياه يا انشر صور جسمك. فهمتوا شو لوين وصلت الحد؟ فهم عم يمسكوني من ايدي اللي تواجعني، ايدي اللي توجعني هي البنت، هي تيمار. كلياتهم بتعرف انه انا بحبها، في بيناتنا علاقة حب. فانا بعرف نفسي انا ماني مساوي غلط، عدم المؤاخذة. رحت حكيت مع الشخص قلت له انا راح اعتذر منك قدام ال live كله، بس المهم ما تنشر صور البنت. يعني انا مستعد انه قدام 15,000 على ال live او قدام 20,000 ولا قدام مليون شخص، ما عندي مشكلة انه انا اخسر كرامتي بسبيل انه انا اربح شرف البنت، والبنت ما تنضر بشيء ولا تنفضح او يصير لها شيء. الفيديوهات كلياتنا بنعرف انه ما فيها شيء غلط، فيديوهات انه بس هي ورفيق، والكل بيعرف شو تيمار وشو ترباية تيمار، وتيمار بعمرها ما غلطت بحرف او بحركة على اللايفات، كليات هذا الشيء. الفيديوهات بس مجرد انه عم يصير تصوير انه هي ورفيقة لا اكثر. استغلوا هذا الموضوع، صاروا يقولوا انه يلا خلونا نشهر فيكم.